Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, today we will learn Surah Al Adiyat in this video. In three parts, we will learn, inshallah ta'ala. In the first part, you will see on the screen properly, and I will take pauses and you will say after me. And in the second part of this video, you will open Noble Quran in front of you, and also you will see the movement of my lips. Whenever comes Fatha or Zabar or Alif, the mouth will open, and whenever comes Zamma, Pesh or Wow, the mouth will make circle. And at the last of this video, I will read and you will see the same letter which I am reading in your Noble Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود
وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم. Contact us for learning Quran with proper tajweed and translation.